يا قائد، خلي رجالك الباقيين يجوا يتعشوا، أكيد بيكونوا جوعانين وتعبانين. شكرا يا خال، بس ما فينا نخفف الحراسة. إذا تركنا المواقع بجوز يجوا، مو؟ معك حق يا قائد، معك حق. اسمعني يا ابني منيح، لما كان ميتي خانون كنا نقول له يا قائد، قائد بقاشقار وبتركمانستان وبكريميا وقرقيزيا، طبعا بالغالي علينا تركيا، كنا نحبه كثير ونسميه القائد الماجور. كنا نناديله يا قائد وكان قلبه علينا. تعرف إذا حدا بيجي وبقلي يا شيخ باكشي أنا حلمت وشفت بالحلم فرقة دعم تركية تركت وطنها تركيا وإجت وذاقت طعم التعب، إجت تزور قبيلتنا هون بأجبال بعيدة، جايين لحتى ينقذونا من الأشرار، جايين يضحوا بحالهم كرمالنا لحتى نعيش. كنت رح قله قوم فيق، انت خبصت بالعشاء وعم تحلم، كيف رح يتحقق هيك حلم؟ بس هلأ الحلم صار واقع وتحقق عن جد. انتو اجيتوا ونزلتوا مثل الذئاب بأرضنا. بجوز هالزلمة المجنون أتباك شي، ما أتوقع هالشي لأنه زلمة مخرف. بس انتو اجيتوا ونزلتوا مثل الذئاب بأرضنا، لأنه اللي مثلكن مستحيل ينهزم أبداً. أنا شفتكن وانتو عم تحاربوا هالجبنة، قدرتوا تطوقوهن مثل سباع، كل واحد فيكن سبع أكثر من الثاني. يا ابني انتو حققتوا الحلم اللي ما توقعناه يصير حقيقة. لهيك بشكر ربي العزيز والقادر وبحمده لأني عشت وشفت هاللحظة. يا ربي إذا كان هاليوم هو آخر يوم بعمري، خذه من عمري وعطيه لهالأبطال، واحميهم يا ربي، واحمي عيون العدا عن أسباع الأبطال. يا ربي دخيلك تخلي راسهم مرفوع على طول وما يحنوا راسهم قدام مخلوق. الله يديمكم سند لهالأمة. هاي البلد بوجودكم ما رح تنكسر، وإن شاء الله ما بتشوف إلا الخير والسلام والسعادة طول العمر. البلد بحاجتنا كلنا، نسوان ورجال. نحن اللي منقدر نحميها وندافع عنها لآخر لحظة لحتى تعمر ويعيش أولادها بسعادة. يا أولادي، يا أهلي وناسي، هالقائد رجال قوي كثير وعينه ثاقبة مثل النسر، وحواليه رجاله اللي ايديهم مثل كف سباع وحاملين سلاح على ظهورهم، ما بيخافوا من شي ومعهم مرة قوية. لهيك بدي منكن تتعلموا منا يا نسوان. إن شاء الله. اسمعوا كلامي منيح، حافظوا على كرامة الإنسان القروي. شرف إلنا نكون قرويين، لأنه القروي ما بيحني راسه. إلا لله تعالى. بجبال وبسهول وبالبراري وبالليل وبالنهار كمان، لأنه حر وعنده شرف وكرامة وما بيخاف من شي اسمه الموت. وانتو يا رجال تركيا، بما انه ظل سيف أغوز غطي الجبال، ما في موت من دون شرف إلنا. اسمعوني منيح، شرف أهم من الحياة بكثير، لأنه الحياة بدون شرف أصعب من القتل بكثير. الله يكون معكن ويحميكن يا أولاد. إن شاء الله الحجر بيقلب بإيديكن سيف بتار مثل حد الشفرة. أتراكنا الشجعان، الله يجعل دمكن محرم على الأرض السوداء. بدي إياكم ما تحنوا راسكن قدام مخلوق. والله يديمكن سند لهالأمة، لأنكن حميتونا وعطيتونا الأمل بالحياة. وإن شاء الله البلد ما بتشوف إلا السعادة والخير على إيديكن. يا رجال تركيا الشجعان، خلوا رايتنا مرفوعة بالعلالي فوق. يا ابني صب القهوة. بأمرك. أعطيني إيدك. شوي شوي. يا جيت. أمرك سيدي النقيب. خلينا نعمل جولة على الحرس. حاضر سيدي، تصبحوا على خير. أوه، أنا رح موت من كثر النعس. معناها صار وقت تناموا. لك شو هالطاقة اللي ما بتخلص توركار؟ أساساً من زمان إجا وقت النوم. ما رح تروحي لمطرح لما أنا نام، ما؟ لا أكيد ما رح أروح، ما بروح بدون ما أخبرك إني رايحة، بوعدك. أنت صرت واحد منا وفينا. ليك، هي إلك. حلوة كثير، قل له شكراً. شكراً. هلق شو لازم أعمل؟ هي رايتنا لازم ترفرف بالعالي دايماً، على طول ترفرف، عم تفهم؟ وما لازم توقع على الأرض أبداً، خلي هي الراية على طول مرفوعة لفوق. شكراً إلكن، تصبحوا على خير. روحوا على النوم، يلا لشوف. شوفكن الصبح.